الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طلابنا الأعزاء، اليوم ناخذ محاضرة على موضوع جديد هو الفيكتورز. موضوع الفيكتورز هو مهم جدا خصوصا في مادة الستاتيكس والداينامكس اللي هو الميكانيكا الهندسي عندكم في المرحلة الأولى. بصورة عامة كل الكميات بالفيزياء تقسم نوعين، أما تكون سكيلر أو فيكتور. السكيلر هي كميات عددية فقط بدون اتجاه. الفيكتورز هي كمية عددية مع اتجاه. مثال عن الكميات العددية هي الطول، الكتلة، الوقت، يعني هذه ما نذكرها بس كمية، ما نحتاج بيها اتجاه. الحجم، المساحة كذلك. لكن أكو كميات من نذكرها لازم نذكر بيها اتجاه، مثل قوة هو متجه، دائما نذكر بيه كمية واتجاه. كذلك الفيلوسيتي والإكسلريشن. لازم أنت كطالب هندسة تميز بين السبيد والفيلوسيتي، هاي دائما هسه تنسأل عليها إن شاء الله. يقولك شنو الفرق بين السبيد والفيلوسيتي؟ السبيد هي كمية عددية لكن الفيلوسيتي هي كمية اتجاهية. يعني السبيد مثلا أقول 10 كيلومتر بالساعة هو أسكت هذا، لكن الفيلوسيتي لا، لازم أذكر وياها الاتجاه، فهو is a vector. بصورة عامة الفيكتورز من اسمه فيكتورز يعني هو اتجاه، يعني لازم نمثله بالفضاء. شلون نمثله؟ أما يكون 2 dimension تمثيله أو 3 dimension. ال 2 dimension معناته هو موجود بين نقطتين، مثلا عندي نقطة P1 وعندي نقطة P2. إذا أريد أرسم متجه من P1 إلى P2، the vector between P1 اللي هي x1 y1 و P2 هي x2 y2. فP1 P2 راح أقول هي x2 ناقص x1، يعني الثاني ناقص الأول، دائما الثاني ناقص الأول، هاي ماخذي من قانون المسافة. x2 ناقص x1 بالآن زائد y2 ناقص y1 بالجي. هذا هو الفيكتور. إذا الفيكتور راح يصير في كمية I كمية j. إذا B2 B1 يعني إذا الفيكتور بالعكس هل هو نفس B1 B2؟ لا، هو يكون بعكس الاتجاه. ليش؟ راح نقول x1 ناقص x2 اللي هو الثاني ناقص الأول زائد y1 ناقص y2. نجي راسمنا رسم اللي هو فيكتور A اللي هو من الأوريجن 0 إلى نقطة A اللي هي AB، وهذا الفيكتور يصنع زاوية مع الإكس أكسس مقدارها ألفا ومع الواي أكسس مقدارها بيتا. إذا أجمع الألفا والبيتا تعطيني 90 درجة اللي هي باي على 2. إذا الفيكتور A هو الفيكتور من O إلى A، يعني A ناقص 0 B ناقص 0 إذا يكون AI زائد BJ. شقد مقدار هذا الطول مالته الفيكتورز؟ مقدار الطول هو المحدد تحت الجذر A تربيع زائد B تربيع تطلع لي قيمة سكيلر يعني. فالألفا والبيتا هاي نسميهم direction angle والA والB هو direction number. إذا أريد أطلع كوساين الألفا، كوساين هو شو يساوي؟ مجاور على الوتر. المجاور هو قيمة الإكس أكسس اللي هو A على الوتر اللي هو مقدار طول الفيكتور. كوساين البي نفس الحالة، المجاور على الوتر. من هو المجاور عندنا بيتا؟ هو مقدار الواي أكسس للبي على مقدار طول الفيكتور. قانون جدا مهم تحفظه اللي هو يونت فيكتورز. يونت فيكتورز كمتجه شو تساوي لنا؟ مقدار المتجه على مقدار الطول. مقدار المتجه على مقدار الطول. إذا كان المتجه AI زائد BJ ومقدار الطول هو A تربيع زائد B تربيع، إذا راح تكون اليونت فيكتور هو مقدار ال A على الطول R زائد مقدار ال B على الطول J، وهو يساوي كوساين ألفا R. ليش احنا هسه سويناه بالرسم؟ قلنا ال A على مقدار الطول هو كوساين الألفا R، وال B على مقدار الطول هو كوساين البيتا، وكوساين البيتا هو نفس ساين الألفا. إذا راح يساوينا بالتعويض كوساين ألفا I زائد ساين ألفا J. إذا أريد أطلع اليونت فيكتور بها قانونين، أما مقدار الفيكتور على الطول
أو كوساين ألفا I زائد ساين ألفا J. مثال حتى نفهم هذا القانون. Find unit vector which make 30 درجة with the x-axis. إذا هو هذا اليونت فيكتور دا يسوي لي زاوية مقدارها 30 مع الإكس أكسس. من ويا الإكس أكسس هي زاوية الألفا. إذا عندي بس زاوية، شلون أطلع اليونت فيكتور؟ أقول يونت فيكتور يساوي كوساين الألفا I زائد ساين ألفا J. هي الزاوية 30. إذا كوساين الألفا جذر 3 على 2 وساين الألفا هي 1 على 2. مثال آخر. Find the vector towards the line which pass through A 2 4 و B 5. unit vector يعطيني نقطتين. احنا قلنا من يعطيني نقطتين شلون اطلع الفيكتور بينهم A B؟ اقول ال x2 ناقص ال x1 I زائد y2 ناقص ال y1 J. من الفيكتور الثاني B، يعني B ناقص A، فأقول 5 ناقص 2 I زائد 1 ناقص 4 J، فيصير 3 I ناقص 3 J. فهذا سماه C. من الأول السي ومثله هنا في الفضاء. إذا راد بالعكس بي A، فمعناته أقول ال A ناقص ال B، راح أقول ال A ناقص ال B 2 ناقص 5 I زائد 4 ناقص 1 J. 2 ناقص 5 سالب 3، 4 ناقص 1 3 J، فسموه OC داش. فمعناته إنه ال OC هو بعكس ال OC داش، يعني ال AB بعكس ال BA داش. مثال آخر. Find the vector. نريد vector وليس unit vector. Find the vector with length 4 units. نعطي الطول للvector. And towards the tangent of curve y يساوي x تربيع at نقطة 1 1. يعني يقول لك هذا هو مماس للمنحني y يساوي x تربيع بالنقطة، وين دا يمثل بالنقطة 1 1. من ينطيني مماس هي الزاوية اللي منحني؟ راح أشتقها. من أشتقها وأعوضها بهاي النقطة، فراح يطلع لي المماس. من اشتقيتها الواي يساوي اكس تربيع، اشتقت دي واي لا دي اكس راح يساوي 2 اكس. الاكس أعوضها بالنقطة 1 إذا يطلع 2. المشتقة أخذناها بالمحاضرة. المشتقة ايش تمثل للميل؟ ميل سلوب، ميل المنحني، ميل المنحني ميل المستقيم. ميل المستقيم يساوي المشتقة ويساوي تان الألفا. راجع المحاضرة عندك المحاضرة الأولى، الميل هو المشتقة ونفسها تان الألفا. إذا طلعت طلعت ميل هذا المستقيم أو الفيكتور اللي دا يمثل المنحني. طبعا يهمني الميل. ليش؟ من عنده طلعت تان الألفا 2، فأجي أرسمه. هذا هي الفيكتور، ها هي زاوية الميل إليه. إيش قد طلعت 2؟ التان الألفا التان شو تساوي لنا؟ المقابل على المجاور، يعني 2 على 1. إذا إيش قد الوتر؟ بيثاغورس. أقول x تربيع زائد y تربيع 1 تربيع زائد 2 تربيع 4 1 5، تنجذر 5 طلع الوتر. إذا ساين ألفا هو المقابل على الوتر، يعني 2 على جذر 5. كوساين الألفا هو المجاور على الوتر اللي 1 على جذر 5. أنا سويت ساين I وكوساين I حتى أطلع اليونت فيكتور. هسه أخذنا قانون اليونت فيكتور يساوي كوساين ألفا I زائد ساين ألفا J، فصار 1 على جذر 5 I زائد 2 على جذر 5 J. زين أنا طلعت يونت فيكتور. هو ما يريد يونت فيكتور، هو يريد فيكتور. نرجع للقانون. اليونت فيكتور، خلينا نصعد شوية نشوف هذا القانون. اليونت فيكتور يساوي الفيكتور على مقدار الطول. زين أنا طلعت اليونت فيكتور وياك هذا القانون كوساين ألفا زائد ساين ألفا J هو يونت فيكتور. زين هو يريد الفيكتور، إذا لازم أضرب بالطول للفيكتور حتى أطلع الفيكتور. الطول هو ناطيني إياه بالسؤال 4 يونت فيكتور. بالسؤال ناطيني إياه قايل الفيكتور هو طوله 4. إذا راح أضرب هذا الفيكتور بالأربعة، يونت فيكتور بالأربعة يطلع لي طول الفيكتور. الفيكتورز اوبريشن، خواص الفيكتورز. شنو هي خواص الفيكتورز؟ الفيكتورز مثل كل أي شيء هو في جمع وبي طرح وبي ضرب. الاديشن of vectors
شنو؟ إذا كان ال V1 هو A1I زائد A2J وال V2 الفيكتور الثاني هو V1I زائد V2J، شلون أجمعهم؟ أقول ال I زائد ال I وال J زائد ال J، يعني A1 زائد B1I A2 زائد B2J. subtraction الطرح للفاكتورز نفس الحالة، ال I ناقص ال I وال J ناقص ال J. إذا أريد أطلع summation للفيكتورز بالرسم، مثلا عندي الفيكتور الأول AB، من نهاية أرسم الفيكتور الثاني BC، من نهاية أرسم الفيكتور الثالث CD، ومن نهاية أرسم الفيكتورز اللي بعده اللي هو DE، وانتهيت وقفت. شلون أطلع المحصلة مالتهم؟ من نقطة البداية إلى نقطة النهاية تمثل المحصلة مالتهم، وهكذا. هاي نعطي مجموعة أمثلة عن المحصلة. عندنا المالتيبليكيشن باي سكيلر، ضرب بسكيلر، سكيلر يعني كمية عددية. إذا أضربها بالفيكتور شلون؟ يقولك سي هو كمية سكيلر وهذا هو فيكتور، شلون أضربهم؟ فحضرب هاي الكمية العددية بالآي وأرجع أضربها بالجي. مثال شلون؟ سكيلر نعطيني إياه 3 والفيكتور هو 2I زائد 3J، فهاي الثلاثة أضربها بالآي وأرجع أضربها بالجي، فأقول 3 في 2 6I وأرجع 3 في 3 9J. Find example, find the summation of two vectors A, B و C, D. Giving the point يعطيني 4 نقاط A و B و C, D ما يعطيني vectors، وأريد أريد الفيكتورز A, B مجموعة ويا C, D. إذا أرجع من هاي النقاط من ال A, B أطلع الفيكتور، وأطلع من C, D فيكتور ثاني وأجمعهم. أجي الفيكتور الأول شو يريد A, B يعني ال B الثاني وال A الأول، يعني أقول ال B ناقص ال A، يعني أقول 2 ناقص 1 1 I، 0 ناقص 1 يصير 1 J. هاي طلعت ال A. أرجع C, D يعني ال D الثاني وال C الأول، أقول سالب 2 ناقص 1 يصير سالب I، والنوب عندي 2 ناقص 3 سالب J. أجمعهم A B زائد C D، ال I هي ال I والJ مع ال J، ال I ناقص I يطلع 0 وال J ناقص ال J يطلع 0، إذا مجموعهم 0. Vector in space، شو space؟ يعني الفيكتور بالفضاء، ما طول صار فضاء معناته عندي صار 3 dimension، يعني بX وبY وبZ، X Y Z صارنا فضاء. إذا راح أقول أخذنا إحنا الآي هو بالإكس دايركشن والجي بالواي دايركشن، إذا شنو بقى لنا بالزد دايركشن هو الكي، إذا الفيكتور راح يصير آي جي كي، آي جي كي. إذا الفيكتور راح يكون آي زائد بي جي زائد سي كي. الطول نفس القانون، تحت الجذر A تربيع زائد B تربيع وأزيده C تربيع. اليونت فيكتور نفس الحالة، الفيكتور على مقدار الطول، الفيكتور اللي هو ال AI زائد BJ زائد CK على مقدار الطول اللي هو A تربيع زائد B تربيع زائد C تربيع. نفس الحالة وكوساين ألفا I زائد كوساين بيتا J، وهنا ويا K راح يكون تساوي اسمها R فكوساين R K. distance between two points بالسبيس، فإذا كانت ال P1 هو X1 Y1 Z1 وال P2 هي X2 Y2 Z2، إذا الفيكتور between P1 P2، إذا من الثاني P2، إذا نقول P2 ناقص P1، إذا X2 ناقص X1 I، Y2 ناقص Y1 J، Z2 ناقص Z1 K. الديستانس هي المسافة، إذا هي تحت الجذر x2 ناقص x1 تربيع زائد y2 ناقص y1 تربيع زائد z2 ناقص z1 تربيع. مثال find unit vector، تريد unit vector having the same direction of the vector 4 زائد 3 j زائد 12 k. شنو قانون اليونت فيكتور؟ مقدار الفيكتور اللي هو هذا على الطول. إذا
الفيكتور هو 4 زائد 3j زائد 12k. شلون طلع الطول؟ تحت الجذر a تربيع زائد b تربيع زائد c تربيع. a تربيع 4 تربيع 16 زائد b تربيع 3 تربيع 9 زائد 12 تربيع 144. تحت الجذر تطلع 13. إذا هاي 13 أقسمها على A وعلى B وعلى C يطلع يونت A. عندنا موضوع جدا مهم، السكيلر برودكت of two vectors اللي هو الدوت برودكت. في الفيكتورز اكو طريقتين للضرب، الدوت برودكت اللي هو حناخذه اليوم، والكروس برودكت حناخذه بالمحاضرة الجاية إن شاء الله. شنو الدوت برودكت؟ إذا كان المتجه A هو A1I زائد B1J زائد C1K، هذا المتجه A، والمتجه B A2I زائد B2J زائد C2K اللي هو هذا المتجه B، وبيناتهم زاوية فاي. فال A دوت B شلون أضرب ضرب دوت؟ المفروض بنضرب فيكتور بفيكتور إنه كل واحد ينضرب دول بثلاثة، يعني ال AI أضربه بال A2I وأضربه بال B2J بال C2K، وأرجع ال B1I أضربه بال I الثاني و J و K، وال C1K أضربه بال I وبال J وبال K. هذه طريقة الضرب بصورة عامة. لكن عندي قانون هنا بالدوت. ال I بال I هو واحد، ال I بال J صفر، ال I بال K دوت K صفر، اللي هي هنا تحت هذا الرسم. هذه مهمة جدا تحفظ. ال I دوت I واحد، ال J دوت J واحد، ال K دوت K واحد، لكن ال I دوت J أو ال I دوت K أو ال J دوت K هي صفر. يعني خلاصة الدوت برودكت إنه المشابهة واحد حاصل ضربهم واحد والمختلفة صفر. بما معناه إنه من أجي أضرب A1I بال A2I، شو راح أقول؟ ال I دوت I هو واحد، إذا شو راح يبقى لي A1 A2. إذا ضربت ال I بال J صفر ما راح أخذه، إذا ضربت ال I بال K صفر ما راح أخذه، إذا راح يبقى لي A1 A2، إذا بقى لي هذا A1 A2. أجي على B1J، ال J أضربه بال I صفر، أضربه بال K صفر، إذا بقى لي J دوت J واحد، إذا بقى لي B1 في B2 زائد B1 B2. أجي على ال K C1K، ال K دوت I صفر، K دوت J صفر، K دوت K واحد، إذا بقى لي C1 C2. إذا من الضرب A فيكتور A دوت B A دوت B بقى لي A1 A2 زائد B1 B2 زائد C1 C2. يعني حاصل الضرب ما راح يطلع عدد سكيلر وليس فيكتور. شوف ماكو لا I ولا J ولا K، اختفت. ليش؟ لأنه أما يطلع واحد أو صفر، يا أما واحد يا أما صفر، إذا بعد ماكو فيكتور، راح تطلع لي قيمة يعني عدد واحد فقط. إذا حاصل ضرب A دوت B يطلع لي رقم. قانون له بالدوت A دوت B ويساوي طول ال A في طول ال B في كوساين الفاي الزاوية بيناتهم. ليش تعطاني هذا القانون؟ حتى أطلع من عندي أكثر شيء نريد الزاوية بين تو فيكتورز. شلون أطلعها؟ فأقول كوساين الفاي يساوي A دوت B أضربهم دوت على طول ال A في طول ال B. إذا A دوت B طلع لي صفر، فهذا شنو معناته؟ معناته إنه الفيكتور A عمود على الفيكتور B. مرات تعطيك تو فيكتورز يقول لك اثبت إنه ال A عمود على ال B. فشلون تثبتهم؟ تطلع حاصل ضرب ال A دوت B إذا طلع صفر فمعناته هم عمود. وعندك إذا تضرب الفيكتور A تضربه دوت في نفسه فهو نفس القيمة طول تربيع. عندك homework هنا. Find the angle between two vectors. قلتها من يريد من عندك an angle between two vectors، هاي two vectors شنو راح نقول؟ نرجع على القانون
كوساين الفاي تساوي A دوت B. إذا أضرب المتجه A في المتجه B بضرب دوت على طول كل منهما. زين. اثنين find the vector normal to the vector ال A 2I ناقص 3J. هنا نعطيك ملاحظة the normal vector to the vector ال A BI ناقص AJ. النورمال فيكتور هو AI زائد BJ. يعني شنو نعكسهم والإشارة بالنص تصير زائد. هاي تحفظها للملاحظة. 3 find the normal vector to the vector 2I ناقص 3J زائد 4K. شوف هنا هذا الفيكتور وين نعطوني اياه بالسبيس 3 dimension. شلون نطلع النورمال عليه؟ يقول لك إذا هو الفيكتور بالسبيس فهو there is infinity number of vectors. يعني هذا إلى فد عدد غير محدد من الفيكتورز إله، فما نقدر نستخرج له normal vector بالسبيس. هذا موضوع أيضا مهم البروجيكشن تسقيط. إذا يريد projection A على المتجه B، هذا A هذا المتجه B، شلون نطلع؟ قانون أو projection B على A. إذا projection A على ال B هو شنو القانون؟ المتجه A دوت B على BB في المتجه B. وإذا projection B على ال A هو A دوت B على AA في المتجه A. لكن إذا راد ال B component in A direction